السلام عليكم اخواني اخواتي ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي غادي نحاول نكمل فيه لا بارتي اللي شفنا في اخر فيديو كونسيرنون لو ريدريسمون كوموندي سامبل التيرنونس. دونك قبل ما نبدا نتمنى ديروا ابوني الماشين، نتمنى تبارطاجيو مع صحابكم اللي غيكونوا حتى هما محتاجين لهاد لا بارتي في لي كونفرتيسور ستاتيك. دونك غادي نبدا. دونك البارح كنا شفنا لو مونتاج اللي خدمنا عليه، سيتي ان مونتاج سامبل التيرنونس في un thyristor avec une résistance. Cette fois-ci غنحاول ندير le même montage، يعني toujours في simple alternance، ولكن je vais changer la nature تاع هاد la résistance هادي. Je vais faire un circuit avec une inductance، يعني circuit RL ou la charge inductive. Donc غادي نبدا. Donc غندير simple alternance. Donc ici simple alternance. Donc là simple alternance avec une charge RL. Donc là في le montage، donc هي ما غيكون واحد un petit changement في le montage ولا في l'allure في le diagramme. donc هنا غادي ندير la tension U de T. donc هنايا غادي نحاول نجمع une tension اللي غنجمعهم بجوج، سي la tension V هي اللي غادي نحاول نبريزونطي l'allure تاعها. donc هذا هو التيريستور. donc ici c'est le gâchette، هنا الانود et le cathode. donc là c'est le courant I. donc ici c'est la tension VTH. voilà. donc là مين كتكون عندي انا une charge inductive normalement كتعرفوا بان في ان سيركوي مين كتكون une charge inductive تيكون الكورون، تتكون لا tension و الكورون ما تيكونوش en phase. donc كتكون la tension en avance ou là en avance de pi sur 2. voilà. يعني تتكون 2i، يعني كتكون la tension سابقه الكورون ب pi sur 2. donc بحال دابا هذه هي la tension، بحال دابا هذا ici je vais faire par exemple هذا هو le courant. donc la tension غتكون سابقه بواحد بي sur 2. donc la tension سابقه الكورون بي sur 2، يعني الا درت اون روتاسيون دورت ديما لا تلقى لا طونسيون كدور هي الاولى عاد تيجي من وراها لو كورون بي sur 2. donc voilà. donc هذا هو لو برينسيپ اللي غنحاول نتبازا به في هذا لو مونتاج. donc هاد لا طونسيون سي لا طونسيون اللي عندي في لا سورس في لونطري، وهاد لو كورون هو الكورون اللي دايز في لو مونتاج كامل من الانود كاثود. دونك فوالا. دونك غادي نحط الواد مايل اللي غادي نتبازا بيه ولا اللي غادي نخدم عليه. دونك لا درت الواد مايل غادي نلقى لا طونسيون U moins VTH moins V égale à 0. وغادي نلقى اوسي في هاد البلاصه هادي غادي نلقى بان لا طونسيون V كتساوي RI plus LDI sur DT. دونك هاد لا فورمول هادي ولا هاد ليكواسيون هادي كتجوستيفي كوم كوا بان لا تانولات لا طونسيون كيبقى عندي واحد الكورون سويت لهاد لا ديريفي هادي LDI sur DT. دونك لا غادي نرسم لا طونسيون U de T. دونك كيف ما وريتكم في لي مونتاج اللي فاتوا. دونك ديما كنحطوا حدانا لا طونسيون U de T. voilà. donc c'est une tension sinusoïdale pi de pi. bien sûr هنا la tension U max وهنايا le voilà c'est la tension U de T اللي انا كنحاول نرسمها. c'est pas U de T U de θ حيت كان représenter par rapport à l'angle. voilà. donc غادي نبدا l'analyse تاعي. donc là فنعتبر في ان في هاد لونغل هادي في هاد تيتا كنعطي لامورساج تاع التيريستور. دونك غادي نحاول نبدا انا من زيرو من بي من تيتا لبي. نخلي الفالور، نخلي ديما انا في الخدمه تاعي في الاناليز تاعي تنحاول نخلي لا فاز لا بروميير بارتي في الانترفال كنخليها هي الاخرى عاد كنشوف، يعني حتى تنحاول نفهم لو كومبورتمون تاع لو سيستيم عاد نجي اناليزي هاد لا بارتي هادي. دونك غنبدا تقريبا من تيتا لبي. دونك شنو كيوقع من تيتا لبي؟ تنكون انا ديجا عطيت يعني هنا لو تيريستور نقدر نعطيه لامبيسيون في بان لا طونسيون اللي داخله له من الانود كاثود سي اون طونسيون بوزيتيف. دونك هنا بلس. دونك غادي لا طونسيون اي كبر من زيرو. دونك اي غاشيت غنعطيها تكون مختلفه على الزيرو. دونك غنحاول نقاد باش تبان لكم
qu'est-ce que je note? Donc voilà. Donc I gâchette كبر من الزيرو. Voilà. Donc là, معناتها أن le thyristor TH elle est amorcée. ملي تيكون amorcé, c'est-à-dire qu'il est équivalent à l'interrupteur fermé, يعني تيولي le fonctionnement تاعو بحال une diode. Donc غتكون VTH égale à 0. Voilà, je remplacerai في هاد la formule هادي غتعطيني U moins V égale à 0, donc V égale à U. Voilà. Donc غنحاول donc هادي la première partie. Donc là نسطر على هادي ونسطر على لي زانفو اللي غنحتاجو. دونك بالنسبه في لو بوين بي، دونك شنو كيوقع في لو بوين بي؟ دونك فوا لو بوين بي لا طونسيون كتانولا، ولكن لو كورون هنايا كيبقى عندي لو كورون. علاش؟ حيت لا طونسيون سابقى الكورون ب بي سور 2، يعني او بوين بي donc la tension U devient égale à 0 mais I مختلفة على 0. donc من I كيبقى circuler عندي في le montage, c'est-à-dire que TH reste amorcé. Donc TH reste amorcé, c'est-à-dire VTH toujours égal à 0 et V égale à U. Donc هادشي غيكون un certain moment يعني ماشي غير غيبقى le thyristor amorcé un certain moment. Après, une fois le courant serait nul, bien sûr le thyristor sera bloqué. Donc غنسupposer انا بان في واحد لو بوين الفا هاد le courant devient égal 0. donc غندير au point alpha I égale à 0, donc le thyristor TH se bloque. Donc غيتبلوكا. من غيتبلوكا شنو غيولي عندي I égale à 0, donc V égale à 0, ou là VTH غتولي égale لعوضت في لا فورميل الفوق في هادي V égale à 0, donc غتولي U égale VTH. Voilà, donc هادو هما لي بوين اللي عندنا. دونك وغيبقى لو تيريستور بلوكي حتى لين تنعطي واحد لامبيسيون جديده. دونك الا جيت في هاد البلاصه هادي دونك غنسيبوزي هنا واحد الفا اللي منها الكورون ما غيبقاش يدور. دونك من الفا حتى ل 2 بي لو تيريستور غيولي بلوكي. دونك عاوتاني من غنجي ل 2 بي غنلقى لالتيرنونس بوزيتيف. دونك هنايا كان خصني حتى نتسنى واحد 2 بي بلس تيتا باش نعطي لامبيسيون، يعني من 0 حتى ل 2 بي بلس تيتا هو من 0 حتى ل تيتا. سي لو ميم كومبورتمون، سي لو ميم لا ميم زعما الميم جيستيفيكاسيون لا لاناليز. دونك غندير هنايا من 0 ل تيتا الي ايكيفالون من 2 بي بلس تيتا. دونك فوالا 2 بي بلس تيتا يعني TH بلوكي، وغادي يبقاو عندي V égale à 0 و VTH égale à I. دونك داكشي علاش قلت لكم خليو هاد لابارتي هي الاخرى، حيت فوالا دابا ما كتبانش لو مونتاج الي سامبل، ولكن من كنزيدو في دوطخ مونتاج دوطخ تيريستور بحال دابا المونتاج بدو تيريستور ولا مونتاج ميكس. دونك كيبان عندي ليوتيليتي تاع هاد البلاصه هادي كنخليها هي الاخرى حتى تنبدا نفهم لو كومبورتمون تاع المونتاج، عاد تنقدر نقول كيفاش غيكون في لانستون من 0 حتى ل تيتا. فوالا دونك هنا الا جيت رسم لا كورب دونك غنحاول tracer la courbe ou le diagramme l'oscillogramme تاع V. donc هنايا V. donc غادي نحاول نبين لي بوين donc P 2 P. غادي نحاول نبين هنا تيتا فين تنعطي لامورساج ici عاوتاني 2 P plus تيتا، وهنا جيت وقلت جو سيبوز فواحد الفا لو كورون كيتانولا. دونك هنايا كانت عندي لا طونسيون كوم سا V. فوالا دونك هنايا عندي لا طونسيون كوم سا comme ça, c'est pas V, c'est U. Donc هنايا من 0 حتى تيتا قلنا لو تيريستور il est bloqué. donc تيريستور bloqué لقينا بان V
تيريستور بلوكي لقينا بان في دونك على حساب هاد لي بوين هادو في ايكال 0 دونك ها هي في ايكال 0 من بعد من تيتا تل بي غتولي عندنا ايكال في ايكال او دونك ها هي ايكال او فوالا دونك قلنا من بي تل الفا لو كورون غادي يبقى يسيركولي ان سيغتان مومون يعني التيريستور غيبقى امورسي دونك عندي هاد لي دو بوين دونك في ايكال او دونك غتبقى في ايكال او دونك غيبقى يدوز ان سيغتان مومون حتى لو بوين الفا وغادي تانولا عندي غادي تانولا ليا لا طونسيون في عاد غتبقى مانوليا حتى تنعطي لامورساج اون اوتر فوا فوالا ainsi de suite دونك لا كورب غتكون بحال هكا دونك هنا كاين فرق في لا كورب اللي درنا في لا ديرنيير فيديو ما كانتش هاد لا بارتي هادي دونك هنايا غتكون واحد لا بارتي كي ان بتي بو نيجاتيف فوالا دونك باش حنا نرجعوا باش يكون عندي ان بون رودريسمون دونك غنحاول نزيد مع هاد التيريستور هذا غنحاول نزيد واحد لا ديود هنايا اللي غتانولي هاد لا بارتي هادي حيت كيف ما كتعرفوا بان لي ديود ما كيخليوش لا طونسيون نيجاتيف تدوز دونك فوالا يعني او مومون تاع لا طونسيون نيجاتيف لا ديود سو بلوك دونك لاستيس باش ما يبقاش عندي هذا كنزيد مع لو مونتاج تاع التيريستور دونك ايسي كنحاول نزيد واحد ديود دو رو ليبر وكنحاول نخليهم يخدموا باغ التيرنانس سيتادير مره يخدم التيريستور و لو مونتاج يخدم اترافير ال ار ومره بيان سور لو تيريستور ما يخدمش يخدم عندي داك ديود دو رو ليبر دون لو بيت نخلي لو كورون يسيركولي اترافير لا ديود دو رو ليبر و دو تيل سورس ما تبقاش عندي هاد لا بارتي هادي اون با دونك فوالا بالنسبه ل VTH دونك لا بغينا نرسمو لا طونسيون VTH دونك غنحاول نبين لكم ايسي لا طونسيون VTH دونك VTH من تيكون التيريستور بلوكي تتكون تساوي اي ومن تيكون امورسي كتكون كتساوي 0 دونك VTH هنايا في هاد البلاصه هادي الي امورسي دونك 0 دونك في هاد البلاصه عاوتاني الي امورسي في 0 دونك بي الفا كيكون في 0 من 0 حتى لتيتا قلنا كيكون ايكال في دونك بحال لي لا بارتي هاد لا بارتي اللي بقات الفوق دونك فوالا دونك من الفا حتى ل 2 بي قلنا غتكون ايكال في دونك بحال لي هاد لا سويت هاد لا بارتي هادي فوالا عاوتاني من هنايا حتى ل 2 بي ايكالا في وعاوتاني حتى تيت امورسا دونك هذه هي لا فورم جينيرال تاع هاد لي طونسيون في تي اش و لا طونسيون في دونك نتمنى تكون لا فيديو شرحت لكم ان بتي بو ولا بينات لكم هاد لو مونتاج هذا وشنو الفرق بين ان سيركوي avec une charge résistive ou un circuit avec une charge inductive. Donc n'hésitez pas à me laisser des commentaires et salam alaikum.